جرحتني ورحلت واخترت طريق الفراغ وتركتني غارقة في الحزن. كسرتني لكن أنا لن أفعل مثل ما فعلت، لأن سيأتي يوم وتصبح حالتك مثل حالتي. سأبقى على الوفاء بعد أن خنتني وخذلتني. سوف تحس بقيمتي عندما يخذلك الشخص الذي تركتني من أجله. سأرحل دون أن أعاتب، ولن ترى ظلي. سأبتعد وأنظر إليك من بعيد عندما تنكسر وتتركك اليد الذي فضلتها على يدي. بعدها سأدور ظهري وأكمل مسيري نحو الحياة وأنا أبتسم.